والحامل والمرضع إذا خافتا على ولديهما أفطرتا وقضتا وأطعمتا عن كل يوم مسكينا. الحامل والمرضع إن غلب على ظنهما حصول الضرر عليهما أو على ولديهما بالصوم وجب عليهما الفطر. إن غلب على ظنهما أو تيقنا حصول الضرر بالصوم وجب عليهما أن يفطرا، لما تقدم قول النبي صلى الله عليه وسلم: لا ضرر ولا ضرار. وإن كانت المرأة الحامل تخاف الضرر، وكذلك المرضع، فلا تخلو من حالين: الحالة الأولى أن تخاف الضرر على نفسها، أن تخاف الضرر على نفسها، سواء خافت على ولدها أو لم تخف، لكنها تخاف الضرر على نفسها، فهنا لها الفطر ويجب عليها القضاء فقط. لها الفطر ويجب عليها القضاء فقط، لأنها لا تعدو أن تكون مريضة، لا تعدو أن تكون مريضة. وقد نقل جمع من الفقهاء الإجماع على هذا، أن الحامل والمرضع إذا خافتا على نفسيهما، سواء خافتا على الولد أو لم تخاف عليه، مع ذلك يجوز لهما الفطر ويجب عليهما القضاء فقط. أما إذا خافت الحامل على ولدها فقط، أما هي ما تخاف على نفسها، أو خافت المرضع على ولدها فقط، أما هي فلا تخاف على نفسها، فإنه يجوز لها الفطر ويجب عليها القضاء، لأن الأصل المضطرد أن كل من أفطر لعذر يجب عليه القضاء، يجب عليه القضاء. والإطعام عن كل يوم مسكينا، لفتوى ابن عباس رضي الله عنهما وابن عمر رضي الله عنهم بالإطعام، فتجمع بين الصيام، بين القضاء والإطعام، وهذا الترجيح وهذا الظاهر والله أعلم. وهذه المسألة مما تشكل على الناس ويكثر فيها الأخذ والرد كل سنة: هل الواجب عليها الإطعام فقط دون قضاء أو كذا؟ ولكن الراجح بعد دراسة المسألة أنه يجب عليها أن تقضي وأن تطعم عن كل يوم مسكينا. هذا الراجح وهو الأبرأ للذمة والأحوط لها، وهو الراجح وجوبا، ولولا أن الأمر محل اختصار لبسطت هذه المسألة لعظم الحاجة إليه. لكن من شاء يرجع إلى المطولات ويرجع إلى شروحي لكتاب الصوم، فقد شرحت كتاب الصوم من عدة كتب حديثية وفقهية في المسجد النبوي وفي غيره، وتعرضت لهذه المسألة وبسطتها وبينت الراجح فيها، وهو الذي ذكرناه هنا. نعم.